لا بالقرآن. لا. والله. اركض اخوي عامر، اركض، الخطر الله لا تظلمك. والله اخوي اركض. روح بالدكتور، روح بالدكتور. اي روح. يا دكتور ما تمشي. يا اخي زهري. بالقرآن ما تمشي هسه دح. شدها لي. شراب للعالم والله. بس عامر من هي الركض اخوي. اركض يا عامر، اركض يا الله، اركض. لا تكفر يا اخي. اركض. حميد رحت. وك لا تضحك، روح. انا لحقت ما لحقت، هاي شو تسوي؟ نركض. اركض اخوي، اركض اركض. يا شيت. زرقت عينها والله. زرقت. لا. والله. والله. اي والله. يا يبا الله. راح تموت والله. والله راح. يا اخي ما عندك حديد يشيل بس؟ والله غيرت سباين. إيه، ماكو. سبالة والله. انت ليش تعيط؟ ما عندك. قوم يا اخوي تصور. منين اجيب لك اني؟ قوم شوف لي بالمكينه. والله العظيم دورت غير السباين. قوم اخوي قوم. دنخي بلشي الله بلشي. انت جاي تسوي لها هيك ناحل بيها؟ ما لا لا. والله العظيم راحت. وين تلحق؟ صيح العامر، قول له دوسي هذا. وين؟ اي هذا بعده بالكرة. اركض اخوي اركض. ماتت والله. خرب مذهب. شلون ما عندك شيء نذبحه؟ درنفيس ما عندك؟ لا والله. ها؟ ما عندي. ها. اي والله. حديدي شيء؟ روح شوف الماكينة بيها. قزاز يا اخوي. والله لو عندي هسه انا مو قلت لك بيع، هم ماتت هي. بعدها لا والله خربان. خله ادور في حديد. اخوي شو تسوي انت؟ الخطر على الله، شو تسوي؟ تدوس.